مساء الخير عليكم، مرحبا بكم معايا زول في اللوان. واش راكم؟ ان شاء الله راكم كامل بخير ان شاء الله. اليوم جبت لكم وصفه جديده، وهي وصفه طاحت بالليمون، طاحت وسيترون ريفيزيتي على الطريقه الجديده، ودرتها على الطريقه ديالي. ان شاء الله تعجبكم، ولا عجبتكم كتبوا لي في التعليقات، وما تنساوش ديروا لي لايك وبارطاجيوها مع لي زامي تاعكم. وبالنسبة للناس اللي جاونا جدد نقول لهم على سلامتكم، وما تنساوش تفعلوا الجرس هكا يلحقكم جديد كل ان شاء الجديد ان شاء الله. وبالنسبة لهاد لي طاحت بزاف ملاح في السهرة الرمضانية، سي دي طاحت نديروهم في الفريجيدير على يكونوا باردين، وتالت بزاف حاجة راقية وحاجة مليحة للضيوف تاعكم ان شاء الله. دوك نخليكم مع المقادير وطريقة التحضير. بسم الله. نبداو بلا باطا صابلي. انا استعملت 125 غرام تاع زبده خرجناها من الفريجيدير من قبل، زوج صفار البيض، 200 غرام تاع الفرينه مغربله، و50 غرام تاع مايزينا، و60 غرام تاع سكر غلاس، تاع السكر الناعم، وان ساشي تاع فلون تاع لافاني، وتانيت مغرفه صغيره تاع لا لوفور شيميك. ونخليكم مع طريقه التحضير. نخلط لي زو مع الزبده لو بور مع السكر غلاس، نخلطهم مليح، ومن بعد نزيد عليهم لا فارين مع المايزينا والمغرفه الصغيره تاع لا لوفور والساشي تاع الفلون، نخلطهم كامل حتى تجيني عجينه مليحه، تجيني طريه. نديرها في الفيلم اليمونتير ونديرها في الفريجيدير لو طون نوجد لا كريم تاع السيترون، كريمه تاع الليمون. دوك ندوزو نديرو لا كريم تاع السيترون. لازمنا زوج حبات ونص تاع قارص عصرتهم، 3 حبات تاع البيض، و150 غرام سكر اون بودر، و100 غرام تاع الزبده. نخلطو قبل البيض مع البيض مع السكر مليح، ومن بعد نزيدو عليه الجو تاع السيترون عصير تاع القارص، نزيدو نخلطوه مليح، ومن بعد نديرو كلش في الكاسرونه ونديروه على النار، ونبداو نخلطو حتى تولينا شغل متماسكه، وبنحبسوش، لازم نخلطو باش ما تعجناش لا كريم. اي بور لا كريم والسيترون حبيت نقول لكم كي ديروا القارص تاعكم والسكر، ذوقوه قبل ما تحطوه في فوق النار. الا شفتوا بلي قارص بزاف زيدوا شويه سكر، ولا شفتوا بزاف في شغل ما فيهش القارص زيدوا شويه قارص. ما كل واحد على حسب لو غو ديالو، كل واحد يدير على حسب قبل ما ديروا فوق النار. باسكو اون جينيرال دائما كاين يديروا لا كريم والسيترون بعد يقولوا سوا يقولوا جاتنا بزاف قارصه، ولا يقولوا ما فيهاش بزاف السيترون. سبا نتوما ديروا ذوقوها قبل ما ديروها على النار حتى تولي لكم كيما راكم تشوفوا هكذايا في الصوره. تبدا تتقال، وكي تتقال مليح طفيو عليها وزيدوا الزبده، زيدوا الزبده، ومن بعد فرغوها هكذايا في اون اسيات، خلوها تبرد، ومن بعد فيلميوها في فيلم اليمونتير وديروها في الفريجيدير. ودوك نجوز نحل لاباط ديالي، نحلها فوق هاد البابي كويسون، الورق تاع الطياب هذا.
ونحلها على اي شكل، ما يهمنيش الشكل دائري ولا كيما جاتك هذيك هي نورمال. ونكون الفوغ شعلته على 180 درجه 4 ساعة من قبل، وندخلها طيب على طيب 4 ساعة. ولا حبيتوها تجيكم كروستيونت كتر، عسوها حتى تولي كامل دوغي. ودوك نجوزو نديرو لي طارت تاوعنا. انا خديت دي فيغ هكا شغل تاع لي فيغين، وندير فيهم لاباط. تافو شوفوا لاباط كيفاش درت لها، فتتها كامل، حليتها كاع ما بين يديا ولات هكذايا شغل رمل. ونعمر دوك تشوفوا الطريقه كيفاش ندير لاباط، ومن بعد ندير عليها لا كريم، ومن بعد نزيد ندير لاباط، ومن بعد نزيد ندير عليها لا كريم، ومن بعد ندخلهم الفريجيدير يبردوا مليح باش نكمل الديكور تاعهم. ولا عجبوكم هاد الوصفات من هاد لو جور هادوما سورتو هاد الحاجات، هاد التحليات تاع ملح الرمضاني، تكتبوا لي في التعليقات، هكا ان شاء الله نزيد نجيب لكم المزيد منهم وننوع لكم شويه منهم كيما يقولوا. ونقول لكم ما تنساوش ديروا لي جيم وتبارطاجيو هاد لا فيديو مع لي زامي تاعكم واحبابكم. وانا دوك نكملهم كامل ونرجع لكم. ودوك نجوز ندير معاكم لا مورينغ. انا واش درت فيها زوج بياض البيض، دو بلون دوف، ودرتهم شويه هكايا شويه تاع ملح، ودربتهم بيان حتى طلعت تري بيان. وكي تطلع نزيد لها 75 غرام تاع السكر نورمال، السكر كريستاليزي 60 غرام 75 غرام، ونطلعها مليح حتى تولي بيان فيرم هكذا كيما راكم تشوفوا في الصوره. ومن بعد نشكلهم، انا شكلتهم اشكال صغيره كوم درناهم في لي فيغين الوغ باش يجوا شابين. وانتم ديروا الاشكال اللي تعجبكم بيان سور. وانا كون الفوغ شعلته 4 ساعة من قبل على 220 درجه، وندخلهم ونعسهم، نقعد تما كيما يقولوا نعسهم حتى يحماروا باش ما يتحرقوا لكمش، باسكو تم يطيبوا، غير يحماروا وخرجوهم كيما راكم تشوفوا هذا في هذه الصوره. ودوك تشوفوا معايا كيفاش ديكوريت لي طارتو سيترون. هام لي طارتو سيترون كيفاش درت لهم، كاين اللي درت لهم لي مورينغ من فوق وشويه قارص ان بو دو شوكولا، كاين درت لهم دو شوكولا هكذايا، وكاين اللي درت لهم فramboise. وانتم ديكوريوهم كيما واش عندكم في الدار بيان سور وكيما تحبوا. انا عطيت لكم غير فكره، وانتم سوا ديروا كيما انا سوا ديروا كيما الحاجه اللي تعجبكم انتم. ونقول لكم ان شاء الله عجبتكم هاد لا غوسيت، وان شاء الله الخطره الجايه نزيد نجيب لكم واحد اخرين دي غوسيت تاع التحليات كيما هادو. ونقول لكم مع السلامه في فيديو جديد ان شاء الله، مع غوسيت جديده ان شاء الله يا ربي. يبقوا على خير.